حنا ما خاصناش نكونوا كاملين، حنا خاصنا نكونوا غير حقيقيين. مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. حنا مرات كنقساو على راسنا بزاف، كنقارنوا راسنا بناس اخرين، كنشوفوا النجاح ديالهم، الضحكة ديالهم، حياتهم في السوشيال ميديا، وكنحسوا بحال الا حنا ناقصين، بحال الا خاصنا نكونوا حسن باش نكونوا مهمين. ولكن الحقيقة اللي خاصنا نفهموها هي حنا ماشي خاصنا نكونوا كاملين، حنا خاصنا نكونوا غير حنايا وصافي. حنا عندنا عيوب، عندنا أخطاء، وعندنا لحظات ضعف، كنطيحو، كنغلطو وكندمو، وهادشي كامل هو عادي حيت حنا بشر. المشكل ماشي في أنك ما كاملش، المشكل هو ملي كتظن باللي راك ما كافيش. شكون قالك خاصك تكون زوين بزاف باش يحبوك؟ شكون قالك خاصك تكون ناجح بزاف باش تكون عندك قيمة؟ وشكون قالك خاصك تكون قوي ديما وما تبانش ضعيف؟ راه حتى الضعف ديالنا جزء من القوة ديالنا، حتى الجروح ديالنا علمونا بزاف ديال الحوايج، وحتى الفشل ديالنا كان سبب باش نتعلمو نكبرو. حنا مرات كنشوفو غير الناس ملي وصلوا، ما كنشوفوش الطريق اللي دازو منها واللي فيها تعب، دموع، خوف، شك ووحدة. كل واحد فينا عنده معركة داخلية ما كيهضر عليها حتى شي واحد، وكل واحد فينا كيحاول بطريقته يبقى واقف، وهذا الشي بوحدو شجاعة. إلا كنتي اليوم باقي كتحاول، باقي كتفيق وكتكمل، وباقي ما استسلمتيش، فراك انت اقوى مما راك كتصور. ما خاصكش تكون افضل واحد في هاد الدنيا، ما خاصكش تعجب الناس كاملين، وما خاصش حياتك تكون مثالية. خاصك تكون مرتاح مع راسك وما تحشمش من الشخص اللي انت هو. حنا ماشي كاملين، ولكن عندنا قلوب كتخاف، كتحلم، كتبغي وكتألم، وهذا كافي بزاف باش تكون عندنا قيمة. وفي الآخر بغيت نقول لكم واحد الحاجة مهمة بزاف، إلا ما لقينا حتى شي واحد اللي يعطينا قيمة، فراه حنا كافيين باش نبقاو مع راسنا، بعيوبنا، بأخطائنا، وبكل شي فينا. نحيت القلب من اللي كيبقى حي، الإنسان كيبقى بخير، وهكذا غادي نقدروا نكملوا مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية. وما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وديروا لايك باش يطلعوا الفيديوهات ويوصلوا الناس اخرين محتاجين يسمعوا هذا الكلام. وكتبوا لي تعليق يكون مزيون بحالكم، وقولوا لي الرأي ديالكم في هذا الموضوع، حيت الرأي ديالكم كيهمني بزاف، كنقرا التعاليق ديالكم كاملين. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الخميس ان شاء الله باذن الله تعالى، الساعه ما بين 8 و 9 ديال الليل، حيت كنت قلت لكم 8 وشي مرات كنكون خارجه ما كيدركنيش الوقت باش نحط فيديو مع 8، لهذا غنبقى نديرو ما بين 8 و 9. وبهكذا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. يلا تهلاو لي فراسكم، وفي رعاية الله تعالى وحفظه.